السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ البنات، اليوم غادي نوريكم الطريقة كيفاش تقسموا الحرير المبروم على 4 الشعرات، بلا ما تبقاو تمشيو عند مول الحرير وتقول ليه يقسم لكم الحرير، وهذا راه غير من الدار غادي تصاوبوا. غنوريكم كيفاش تصاوبوه بهذا الطراب هذا. ما كاينش شي وحده في الدار ما عندهاش الطراب وهذا المسمار هذا، ها هو. غنوريكم الطريقة ان شاء الله ساهله. وبالنسبة لهذا الحرير هذا، انايا كنخدم به الابره الشرقية، كنخدم الطرزه ديال الابره الشرقية بالحرير المبروم. كنجيبوا الجرارات ديالنا الصغار، اللي ما عندهاش في الدار غتمشي عند مول الحرير غتقول ليه عطيني جرار صغار، وغادي تجيبوا خاص كتجي هنا كتحزمي الخيط ديالك هنا مزيان، هو كتحزميه هنا. وكطوريه بحال هكا، وكتجيبوا هاد الجراره الكبيرة اللي غتاخدوا منها الحرير، كتحطوها حداكم في الارض ولا المهم، وكتجيو هنا تديروا هاد المسمار هنا، كديروا هنا في التراب، كتحاولوا تزيروا مزيان يدخل هاد المسمار مزيان باش ما يخرجش. ها هو السوش تحرك، والحرير ديالنا حطيناه حدانا، ها هو. كنجيو هنا، بسم الله، ها هو البنات، غادي تجيو هنا ماشي. كتشوفوا البنات طريقة سهلة. ها هو حنا عمرنا الحرير ديالنا، كنجيو هنا وكنحيدوه من المسمار، ها هو. هذا هو الحرير ديالنا اللي غادي نخدمو به. الا بغيتو تقسموه على 2 ولا على 3 ولا على 4 في الجراره وحده راه يمكن، غير كتجيو الجراره الكبيرة. الا بغيتو تقسموه على 2، كتجيو هنا كتشدو هذا الخيط هذا، كتبرموه في الكبيرة وحده اخرى، وكتجيو وكتشدو من هنا، من هادي ومن هادي، وكتخرجوه على 2 شعرات. دابا انا غادي ندير غير شعره وحده، حيت انا عندي 4، عندي 4 الجرارات، يعني انا غادي نخدم ب4 الشعرات في الطرزه ديالي. عندي انا غنخدم ب4 الشعرات. هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تدعموا لي القناة ديالي، قناة امريريه للاعمال اليدوية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.